السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تختي نمبر 2 سبق نمبر 3 حروف مركبات. بسم الله الرحمن الرحيم. را زا يا را تا زا سين شين سين لام شين لام صاد ضاد طا ظا صاد با طابا ضاد ألف ظا ألف عين غين همزة عين زا غين را صاد عين ضاد غين با عين دال تا غين زال همزة ألف همزة واو همزة يا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ميم ميم حاميم لام ميم تاميم تاميم